خليفة الله وخليفة رسوله وخليفة رسوله ووصيه بلا فصل، ووسيء بلا فصل. وأشهد أن الحسن والحسين أشهد أن الحسن والحسين وعلي بن الحسين وعلي بن الحسين ومحمد بن علي ومحمد بن علي وجعفر بن محمد جعفر بن محمد وموسى بن جعفر وموسى بن جعفر وعلي بن موسى وعلي بن موسى ومحمد بن علي ومحمد بن علي وعلي بن محمد وعلي بن محمد والحسن بن علي